لمحت في آخر البدروم حد واقف لابس خوذة بيضة بتاعت المهندسين، ولبسه كان مقطع ووشه كان في الضلمة، مش عارف أشوف ملامحه. كان بيشاور لي. أنا استغربت لأن كل المهندسين روحوا من بدري. اتشجعت وقربت عليه، بس قبل ما أوصل عنده لقيته بيشاور لي إن أقف عندي، وبصوت خشن مش عارف إزاي وصل لوداني من المسافة دي. قال لي: انت كده عرفت الحكاية كلها، احنا وريناك اللي حصل، انت لازم تساعدنا نرجع حقنا. واختفى فجأة. أهلا بيكم من جديد، معكم أيمن أبو العلا، ودي قناة قارئ. النهاردة مع قصة إن شاء الله تنول إعجابكم. يا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة لو أنت مش من المشتركين. وطبعا كالعادة ما ننساش ندعي لأهلنا، اللهم انصرهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم سدد رميهم. ويلا بينا نشوف القصة بتقول إيه. أنا اسمي أيمن، خريج كلية آداب، بشتغل في شركة مقاولات كبيرة، وكان مقر شغلي دايما في الإدارة. جات لي مأمورية لموقع لفترة أخلص شغل هناك. قالوا إنهم محتاجين حد يمسك الأرشيف في الموقع علشان اللي ماسك هناك عنده ظروف وهياخد أجازة. تاني يوم الصبح رحت على الموقع علشان أبتدي أشوف إيه المطلوب. المكان كان مبنى قديم نسبيا، دورين ومخزن واسع في البدروم بحجم المبنى. كان واضح إن المكان اللي فيه الأرشيف اتعمل بسرعة من غير أي اهتمام بالشكل، كالعادة للأسف في أي أرشيف. المهم إنه يؤدي الغرض. المكان كان متقسم فوق مبنى فاضي من المفترض إنه كان هيكون مبنى إداري، وتحت البدروم جزء منه مكتب الأرشيف، وباقي المساحة مخزن. من أول يوم حسيت إن المكان يخنق كده، معرفش، حسيت إن قلبي مقبوض منه، والهدوء كان مبالغ فيه. شغلي كان واضح: ترتيب ملفات مشاريع قديمة ومراجعة أوراق لمواقع الشركة. الشغل كان كل يوم ماشي عادي والدنيا تمام إلى حد ما، بس مع الوقت ابتديت ألاحظ تناقضات غريبة. مشاريع كبيرة اتصرف عليها ملايين، بس ملفاتها ناقصة. مفيش صور تنفيذ، مفيش محاضر استلام ولا تسلم، وفي تواريخ واقعة في النص من غير أي تفسير. وأكتر ملف شدني كان مشروع قديم متسجل من أكتر من 10 سنين، كان واخد رقم 17. الملف كان متقفل رسميا بجملة واحدة: تم إيقاف الأعمال نهائيا، من غير سبب، من غير توقيع، من غير أي مكاتبات بعد التاريخ ده. ابتديت أسهر في الموقع علشان أخلص الشغل، خاصة إن المكان هادي بالليل ومفيش حد. من وقت للتاني خدت بالي من صوت خفيف جاي من تحت الأرض، صوت مكتوم، زي ما يكون دق من بعيد قوي، كأن حد بيخبط من تحت على عمق. بس تحت فين وأنا أصلا في البدروم؟ من الحاجات برضو اللي لفتت انتباهي، مرة وأنا ماشي في المخزن اللي هو باقي المساحة بتاعت البدروم، لاحظت إن الأرضية في مساحة معينة دايما أبرد من باقي المكان حتى في عز الحر، والخرسانة هناك لونها أغمق شوية، كأنها اتصبت من وقت قريب عن باقي المسطح. في ليلة وأنا قاعد لوحدي رحت أعمل كوباية شاي، ولما رجعت على الأرشيف لقيت ملف على مكتبي. أنا مش فاكر إني طلعته ولا فاكر إن حد دخل الأرشيف، أنا أصلا دايما بقفل المكان لما بخرج. مسكت الملف عشان أشوف إيه هو. الملف كان عبارة عن تقارير داخلية. قعدت أقراها. التقرير كان عن حادثة حصلت أثناء حفر مشروع قديم، انهيار مفاجئ. عدد من العمال والمشرفين حصل انهيار في التربة واتحصروا تحت منسوب الحفر اللي كان على عمق حوالي 25 متر. محاولات الإنقاذ فشلت بسبب عدم استقرار التربة، وأكتر سطر وقفني: تعذر انتشال جميع الجثث. كملت قراية. قرار الإدارة كان واضح ومكتوب بلغة جافة: صب خرسانة لتثبيت التربة وإغلاق الموقع لحين إشعار آخر.
وقتها بس شكيت في حاجة كده. دورت في اللوحات بتاعة المشروع ودورت على لوحة تحديدا اسمها لاي اوت، ودي بتكون موضحة موقع المشروع وكل التفاصيل العامة ليه، زي ايه اللي حواليه من الجهات الأربعة، متقسم ازاي، والمساحات ايه، نفس الإحداثيات ونفس المساحة. مشروع الحادثة هو نفسه المكان ده، أنا متأكد. واكتشفت إن هو نفس المكان اللي أنا فيه، مش جنبه أو قريب منه، لأ ده فوقه بالظبط. ومن الليلة دي الأصوات ابتدت تتغير، بقت أعلى وأوضح. الدق بقى منتظم أكتر، وكأنه جاي من نقطة واحدة تحت الأرض. في مرة وأنا قاعد بالليل حسيت بهزة خفيفة في الأرض، اتخضيت، حسيت إن الخرسانة تحتي مش مصمتة زي ما المفروض. ابتديت كمان ألاحظ بقع رطوبة بتطلع على الأرضية في نفس المكان كل مرة، بقع غامقة وشكلها مش طبيعي. واللي رعبني إنها كانت بتتشكل على هيئة وشوش بتصرخ، مش عارف ده حقيقي ولا كان بيتهيألي. كانت بتختفي وترجع تظهر تاني. في ليلة وأنا داخل المخزن وقفت فجأة، حسيت إحساس قلق غريب، إحساس إن في حاجة بتراقبني، مجرد إحساس غريب. من ضمن التقارير لقيت تقرير مكتوب بخط الإيد بيقول إن الخرسانة أكتر من مرة لقوا فيها فتحات كبيرة بدون سبب، وكل ما تتعمل بعد فترة بترجع تاني. في الليلة اللي بعدها وأنا قاعد لوحدي حسيت بدق جامد تحت رجلي مرة واحدة، كأن حد بيخبط من جوه الخرسانة نفسها. بعدها بدأت الخبطات تزيد كل يوم، ولما بلغت الإدارة قالوا لي إن بيتهيألي، وإن زميلي اللي ده مكانه أصلا عمره ما اشتكى قبل كده ولا قال الكلام ده. ما كنتش عارف أعمل إيه. قررت أسكت وأقضي المأمورية وأرجع مكاني وأنسى اللي حصل، أو كنت فاكر إن أقدر أعمل كده. بس للأسف الموضوع بدأ يتعقد. في مرة وأنا شغال حسيت إني عاوز أنام وراسي تقيلة، وأنا عمري ما حصل لي كده لأن كنت دايما فايق في شغلي. المهم حسيت إني مش قادر، وفي لحظة لقيت الرؤية بتقل ونمت. بس ما نمتش عادي، صحيت تاني فجأة. أنا حسيت إن عيني غمضت لحظة وفتحت، بس لقيت حاجة غريبة جدا. أنا لقيت نفسي واقف في نص الموقع والدنيا كانت نهار. إيه ده؟ إزاي ده؟ المكان كله اتغير. كنت شايف العمال ومهندس الموقع واقفين، والمهندس بيزعق في العمال وبيقول لهم شد حيلكوا يا رجالة، عايزين نخلص بسرعة. كانوا واقفين قدام مكنة عملاقة بتحفر الأرض، بتعمل حاجة اسمها خوازيق علشان الأساسات، والطريقة دي بيستخدموها علشان يثبتوا التربة ويخلوا الأساسات ثابتة. المهم والمكنة شغالة فجأة حصل انهيار كبير للتربة، بلع معاه العمال والمهندس. ايه اللي حصل ده؟ الكل طبعا جري على مكان وقوع العمال علشان يتفاجئوا بحفرة عميقة، والعمال تحت كانوا متعورين وكتير منهم مردوم عليه ومش باين منهم إلا أجزاء، والباقيين حاولوا يعملوا أي حاجة علشان ينقذوهم. الشركة بعتت جابت ونش علشان يحاول ينقذ الناس، بس الونش أول ما وصل وبدأ يشتغل حصلت هزة جامدة جدا، وانهار جزء أكبر على العمال اللي تحت، وظهر جنبهم حاجة غريبة جدا، زي ما يكون باب معدني عليه نقوش غريبة، مكان شكله زي ما يكون مقبرة قديمة. الدنيا اتقلبت واصحاب الشركة وصلوا، وطبعا لو الحكومة خدت خبر الموقع هيتسحب من الشركة باعتباره انه مكان اثري. وكان القرار الظالم بان يتم صب خرسانة في المكان ده، بما ان اللي وقعوا تحت غالبا ماتوا، وطبعا تم تهديد العمال انهم هيروحوا في داهية لو حد فتح بقه بكلمة عن اللي حصل. وبالفعل تم صب الخرسانة على جثث العمال. انا كنت بشوف كل ده وانا مصدوم. معقول في حد بالجحود ده؟ معقولة في ظلم كده في الدنيا؟ ما بقيتش فاهم اللي شايفه ده حقيقي ولا بيتهيألي. بس فجأة لقيت نفسي صحيت من النوم على صوت الخبط المكتوم اللي جاي من تحت الأرض. قمت مفزوع،
دي رؤية للي حصل زمان هنا. أنا كده فهمت كل حاجة. في ناس ملهمش ذنب اتدفنت هنا، كل اللي عملوه إنهم يشتغلوا في مكان أصحابه ما عندهمش رحمة ولا إنسانية. الوقت كان بالليل والساعة بقت حوالي 1:01 الليل، وأنا تقريبا لوحدي في الموقع. مفيش غير عم رجب الغفير قاعد على البوابة وغالبا نايم. أنا قمت من مكاني ومقرر مش هاجي هنا تاني لو عملوا إيه. بس وأنا خارج لمحت في آخر البدروم حد واقف لابس خوذة بيضة بتاعت المهندسين، ولبسه كان مقطع ووشه كان في الضلمة، مش عارف أشوف ملامحه. كان بيشاور لي. أنا استغربت لأن كل المهندسين روحوا من بدري. اتشجعت وقربت عليه، بس قبل ما أوصل عنده لقيته بيشاور لي إن أقف عندي، وبصوت خشن مش عارف إزاي وصل لوداني من المسافة دي قال لي: انت كده عرفت الحكاية كلها، احنا وريناك اللي حصل، انت لازم تساعدنا نرجع حقنا. واختفى فجأة. أنا الدم اتجمد في عروقي. يعني إيه اللي أنا شفته ده؟ معقولة دي تكون روح المهندس اللي مات واتدفن تحت الخرسانة، ولا أنا اتجننت ولا إيه؟ تاني يوم طلعت على الإدارة وحكيت لهم على اللي شفته، بس طبعا محدش صدقني وهددوني بالفصل لو اتكلمت عن الموضوع ده تاني. وبقيت مش عارف إيه اللي ممكن أعمله. قررت أسكت وأشوف الأيام الجاية إيه اللي هيحصل. رحت الموقع تاني يوم وأنا مرعوب أدخل البدروم، بس ما باليد حيلة، ما أنا مش هينفع أسيب الشغل دلوقتي. واللي حصل ليلتها غير حاجات كتير في حياتي، أو تقدروا تقولوا إنه غير حياتي نفسها. اليوم ده ندهت على عم رجب الغفير وقلت له: تعالى اقعد معايا هنا شوية من البرد. كان متردد في الأول، معرفش ليه، كأنه خايف من حاجة، بس جه في الآخر وعملت له شاي وقعدنا ندردش شوية، يمكن أقدر أطلع منه بأي معلومة أو فكرة تخلصني من اللي أنا فيه ده. اتكلمت معاه وقلت له: عم رجب، أنت حضرت أي حاجة غريبة حصلت في الموقع هنا؟ الراجل فجأة بصلي وسكت، وبعدين اتكلم وقال لي: خلينا في حالنا يا باشمهندس، ملناش دعوة. قلت له: أنا بس عاوز أعرف، علشان في حاجات غريبة بتحصل معايا ومش فاهم في إيه. لقيته بصلي شوية كده وبص حواليه كأنه خايف حد يسمعه. قلت له: اتكلم يا عم رجب، مفيش غير أنا وإنت. قال لي: قول لي بصراحة، هو ظهر لك؟ أنا اتخضيت، يبقى اللي أنا شفته مش تهيؤات. قلت له: هو مين ده اللي ظهر لي؟ قال لي: مهندس محمود الله يرحمه. أنا عملت نفسي مش فاهم حاجة علشان يكمل. بتقول الله يرحمه؟ هيظهر لي إزاي؟ هو عفريت ولا إيه؟ بصلي شوية كده وبعدين قال لي: أنا بقالي 10 سنين هنا، ومن ساعة ما جيت وأنا بسمع أصوات غريبة لما بلف على الموقع بالليل، بس قلت يمكن بيتهيألي، إحنا في مكان فاضي وبعيد، يمكن ده صوت الهوا ولا حاجة. بس في ليلة وأنا بمر على الموقع كنت بتمم على المكاتب إنها مقفولة وبشيك على التشوينات. رجعت مكاني ومسافة ما قعدت لمحت مهندس واقف عند مكان تشوين الأسمنت والطوب. أنا استغربت، خدت سلاحي وجريت على هناك لأنه جري أول ما لمحته. ما كنتش فاهم هو هرب ليه. أكيد ده مش مهندس، وأكيد ده حرامي بيحاول يسرق حاجة، بس مش عارف ليه لابس خوذة زي خوذة المهندسين. دورت عليه في كل مكان ما لقيتوش. الموضوع عدى، وتاني يوم بالليل سمعت حد بينده عليا من البدروم هنا. نزلت أشوف يمكن حد اتحبس ولا حاجة وعاوز يخرج. فتحت باب البدروم ودخلت، مفيش حد. ولعت الكشاف ودخلت وكنت مثبت على سلاحي. فجأة شفت نفس الشخص اللي شفته قبل كده قاعد في ركنه وضامم رجله على صدره وبيبكي بصوت غريب، صوت تخين قوي، مش صوت بشر. أنا استعذت بالله من الشيطان الرجيم وندهت عليه: يا باشمهندس، انت بتعمل ايه عندك؟ ما ردش عليا وفضل يبكي وبعدين رفع وشه ناحيتي وشاور على الأرض. أنا أول ما شفت وشه الأزرق وعينيه البيضة أعصابي فلتت وضربت عليه نار، بس اختفى فجأة. ومن يومها ما بقربش من هنا
مهما اسمع. لما سألت عم عادل تاني يوم رئيس العمال وحكيت له عن اللي حصل، قال لي ما تجيبش سيرة لحد عن اللي شفته بدل ما يقطعوا عيشك، وحكالي عن ان في حادثة حصلت هنا وان في عمال ومهندس اتدفنوا تحت الارض والشركة صبت عليهم خرسانة، وان اللي بشوفه هو عارفه كويس بس ساكت. خلصنا كلامنا وهو استأذن يروح على البوابة وحلفني محكيش لحد علشان ما يتأذيش، ونصحني ما اسهرش هنا تاني وعمل زي زميلي كان بيمشي وقت الموقع ما بيخلص شغل وما بيسهرش. أنا ما بقيتش عارف أعمل إيه ولا أروح لمين، مفيش دليل مادي على الكلام ده، يعني لو بلغت هروح في داهية ومش بعيد يتهموني بالجنون. وافتكرت فجأة الملف اللي كان فيه تقارير الحادثة، دورت عليه في كل حتة بس ما لقيتوش، كأن حد شاله. روحت البيت اليوم ده وأنا مهموم مش عارف أعمل إيه. الناس اللي ماتت دي مش هيرتاحوا إلا لما يدفنوا بشكل طبيعي، أنا لازم أعمل حاجة علشان أجيب حقهم. دخلت أوضتي وغيرت هدومي ونمت، بس لما نمت حلمت بنفس الشخص وهو جوه الحفرة وبينده عليا، بيستنجد بيا هو والعمال، كان شكلهم مرعب. والمهندس قال لي هتلاقي الملف في دولاب الهوالك محطوط جوه صندوق خشب، دور كويس هتلاقيه. أنا صحيت وأنا مخضوض من اللي شفته. دولاب الهوالك ده فعلا موجود بس مرمي في مخزن قديم بنجمع فيه كل الورق اللي عدى الفترة القانونية للاحتفاظ بيه، وكل فترة بنتخلص منه. قررت أول حاجة أعملها بكرة بعد ما الموقع يفضى إن أفتح الدولاب ده. تاني يوم رحت وخلصت شغل، وبعد ما الموقع فضي والعمال مشيوا دخلت المخزن القديم. الدنيا كانت ضلمة. نورت كشاف الموبايل ودخلت. كنت مرعوب، المكان مقبض. قعدت أدور بعيني لحد ما لقيت دولاب الهوالك في ركن المخزن. رحت ناحيته وكسرت القفل لأن المفتاح ما كانش معايا، غالبا مع زميلي. كان مليان ملفات باين عليها قديمة. تحت الملفات لقيته صندوق خشب قديم، فتحته كان مليان ورق وتراب كتير. قلبت شوية فيهم لحد ما لقيت الملف، أخدته وبلف علشان أخرج. اتفزعت، لقيت قدامي المهندس والعمال واقفين، شكلهم كان رهيب، بيبصولي وساكتين. أنا بقيت واقف مش عارف أعمل إيه. لحظة ووسعوا الطريق. خرجت جري وأنا معايا الملف، طلعت من البدروم وأنا رايح ناحية البوابة علشان أمشي، وأنا ناوي الصبح أروح القسم وأبلغ بكل اللي أعرفه. بس فجأة خدت ضربة قوية على راسي وما حسيتش بعدها بنفسي. بعد لحظات فتحت عيني وكنت نايم على الأرض في البدروم وسامع صوت حفر جنبي، بس مش قادر أتحرك من مكاني أبدا، ودماغي كانت تقيلة جدا. حاسس إن في دم على عيني كمان شوية، وحسيت إن حد بيجرني الحفرة. ولما اترميت فيها قدرت أشوف مين اللي ماسك الجاروف وبيردم عليا. كان عم رجب بيردم عليا وبيقول لي سامحني يا باشمهندس، ما كانش ينفع الورق ده يطلع من هنا. وضربني ضربة على دماغي. ما صحيتش بعدها إلا وأنا قاعد في مكان ضلمة، بس ما كنتش لوحدي. أنا كان معايا مهندس محمود والعمال بيبصولي بحزن.